يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم يا خويا اقعد اسولف لك وريح قلبك يا المظلوم، يا ريتك من بعد جتلك اجتك بالجارة العلوم. يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم مشيت اتخطى الاجساد ومن محروم إلى محروم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد القرض تمليك مال لشخص مع الضمان بالمثل او القيمة. القرض من العقود ويحتاج الى طرفين، المقرض اليطي والمقترض. فهذا المال الذي يؤخذ من المقرض يملكه المقترض، بس شنو؟ على وجه الضمان. شنو يعني يضمن، يعني يرجع. اذا كان المال المقترض مثليا فيضمن مثله. تسوي له ان كان المال المقترض مثليا فيضمن مثله، وان كان المال المقترض قيميا فيضمن قيمته. واذا قلت ما هو الفرق بين القيمي والمثلي يجينا ان شاء الله من خلال الليالي الاتيه. يشترط في القرض الكمال. شنو يعني ان يكون الطرفان المقترض والمقرض عاقلين بالغين مختارين قاصدين غير محجور عليهما. مو تعطي قرض للصبي، مو قرض للإنسان المكره أو المجبور، لا، وإنما مختارا. صلوا على محمد وآل محمد. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله. وعلى آل بيتك المظلومين.
فاز من اعتصم بحبلكم ورزقنا الله شفاعتكم إنه سميع مجيب. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: يا حسين إن الله شق لك اسما من أسمائه فهو ذو الإحسان وأنت حسين. عظم الله أجورنا وأجوركم في مصابنا بأبي عبد الله الحسين. في هذا الشهر، شهر المحرم، من عام 1435 للهجرة، الكتابات التي كتبت عن النهضة الحسينية المباركة والمؤلفات التي ألفت أغلب المؤلفات طغى عليها جانب الدمعة، جانب المأساة، جانب الحزن واللوعة. ولذلك يعبر عن الكتب التي ألفت بكتب المقاتل. مر عليكم؟ مقاتل يعني مقاتل، يعني قاتل ومقتول، يعني لوعة، يعني حزن. هذا الجانب طغى على الحسين عليه السلام. لاحظ، يعني أينما جاء ذكر الحسين جاءت اللوعة، جاءت الدمعة، جاء الحزن والأسى. وهذا المنهاج ليس عيبا. الحسين دمعة الوجود، الحسين هو الدمعة. لاحظ، لماذا؟ لأن هذا الحزن وهذه الدمعة وهذه المأساة ناشئة من نفس المأساة التي حدثت في يوم عاشوراء تلقائيا. يعني الذي جرى في يوم عاشوراء يستدعي أن الإنسان يكون في حزن، عادية، يعني الأمر طبيعي. زين، فيبقى الحسين دمعة وإلى يوم القيامة، يبقى الحسين لوعة وإلى يوم القيامة. ولكن نريد أن نسلط الضوء على جانب آخر من شخصية الحسين. فليكون الحديث في جانب آخر، في معلم آخر من معالم الشخصية الحسينية. ليش كله دمعة؟ ليش كله حزن وبكاء؟ ليش؟ كما توجد مجالات أخرى في أئمة أهل البيت، عندنا الجانب الأخلاقي، عندنا الجانب العلمي، عندنا الجانب الإعجازي، عندنا الجانب الثقافي، توحيدي، عقائدي. طبعا بالنسبة للحسين مو بارزة، البارز ياهو اللوعة، مو البارز الحزن. نعم، الجانب العلمي والأخلاقي في غير الحسين، صادق، الباقر، الكاظم، بينما الحسين كباقي الأئمة سلام الله عليهم. فإذا
اريد ان ابين لكم ان شاء الله اذا ابقانا المولى احياء في مثل هالليلة، يعني الليلة الاولى، خصوصية من خصوصيات الحسين، جانب من جوانب الحسين. الخصوصية الاولى اللي هي بحثنا هذه الليلة تسمية الحسين بن علي. بالك يمي شو يقول رسول الله صلى الله عليه وآله؟ شو يقول؟ يا حسين ان الله شق لك اسما من اسمائه فهو ذو الاحسان وانت حسين. لا، قبل ما ابدأ بالبحث شوف، لا تعتبروا تجاسر، لا، المجالس مدارس. انا هم ما افتهم، انا هم جاهل، من اقول لك جاهل لا تستحي، ما بيشي، تمامي، اتعلم. كلكم اسألكم واسأل غيركم واسأل غيركم واسأل المسلمين كلهم، ايش قد صار نصيح يا حسين؟ ايش قد صار؟ كم سنة؟ مو لا، اسأل المسلمين كلهم والشيعة، اعطوني معنى حسين شنو؟ يلا شوفوا، كل احنا ما ندري معنى حسين شنو، جاوبوني. اذا واحد سألك عمي شو تعال انت الصيح يا حسين يا حسين، ما تقول لي معنى حسين شنو، ما يدري بيه، انا ما ادري، يا سبحان الله، حتى انا ما ادري معنى حسين شنو. خوش علاقة هاي، خوش حسينيين، اسمع اللعب. ليش انا اسوي هالشكل؟ ارد افهم المقابل. المجالس مدارس. شوفوا، عندما نحتفل بالحسين حتى نتعلم عمي، الحسين مدرسة، الحسين منهاج يختلف عن باقي الائمة سلام الله عليهم. وهي اول خصوصية واول مدرسة. الشيعة ينادون يا حسين ولكن ما نعرف معنى الحسين شنو. هسه انا اذا انزل قل لي حسين هاي معناها. شوفوا اخواني، اذا صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فاذا علينا ان نتعرف من خلال هذه الخصوصية تسمية الحسين عليه السلام. زين، من اللي سماه؟ ان الله سمى الحسين بالحسين. شوفوا، اسألك بالله، هاقد بشر، هاقد مخلوقات بالمليارات، ورب العالمين رب العزة يختار واحد ويسميه هيك، يعني هيك هيك، يعني هذا وخلاص. تقبلها؟ اذا فقيه من الفقهاء يسميك باسم تفتخر، عدله لا. امام من الائمة يسميك باسم، رسول الله رب العزة رب العالمين يسمي الحسين حسين، يسمي محمد محمد. هيك حال الباقين. اي، والصحابة افضل من الحسين. حلو حلو. واحدة خل اذكر لك الرواية وبعدين ننطلق. الشيخ الصدوق اعلى الله مقامه في الامالي عن امامنا علي بن الحسين زين العابدين سلام الله عليه قال: لما ولدت فاطمة بالحسين، ذهنك يمي حبيبي، وهاي القومة والقعدة وخروها، ترى البحث كلش دقيق وحلو،
وحتى توصل الفائدة على ما القاعد حتى تستفيد. لما ولدت فاطمة بالحسين عليه السلام قالت لعلي: يا علي بما سميته؟ قال: ما كنت أسبق رسول الله في تسميته. شوفوا التربية، شوفوا الخلق، حتى في التسمية لا، اتبعه اتباع الفصيل أثر أمه، حتى بهالجانب. قرأت في التاريخ واحد من الصحابة اجى للنبي قال له: ما كنت أسبقك في تسمية ولدي. سمعت؟ قريت؟ بس علي بن أبي طالب. دخل رسول الله صلى الله عليه وآله أجرى المراسيم، التفت لعلي: يا علي بما سميت الوليد؟ قال: ما كنت أسبقك. فقال رسول الله: ما كنت أسبق ربي في تسميته. خلصت. شنو خلصت؟ المولى تبارك وتعالى أمر جبرائيل اهبط إلى الأرض واقرأه السلام وهنئه بوليده، وقل له ان عليا منك بمنزلة هارون من موسى، ويأمرك ان تسمي هذا الوليد باسم ابن هارون. كلامي واضح؟ وين اللفتة؟ وين النقطة المهمة؟ الهي ليش تدخلت؟ شنو يعني؟ رسول الله ما سألك شو تأملتي ولا؟ رسول الله قال: يا علي ما كنت أسبق ربي في تسميته، ما قال له إله. مو هالشكل ولا؟ المفروض شنو؟ كون يقول له إلهي ولد لي مولود، وش يريد منك؟ تسميته. فالمولى لا، رسول الله مجرد أن قال ما كنت أسبق ربي تسمية، المولى هو بادر. لماذا؟ لأنه رسول الله، لأنه حبيب الله، وهذا ولده الحسين. لاحظ، المولى هو بادر قبل السؤال. اقرأه السلام أولا، وثانيا هنئه بولده. لقد ولد لمحمد ابن. هبط جبرائيل قال: يا رسول الله ان العلي الاعلى يقرئك السلام ويهنئك بولدك، ويقول ان عليا منك بمنزلة هارون من موسى، ويأمرك ان تسمي ولدك هذا باسم ابن هارون. قال له: وما اسمه؟ قال له: شبير او شبير. قال: لساني عربي. قال: فسمه الحسين، فسماه الحسين. ايش تبين؟ تبين ان الله تبارك وتعالى هو الذي سمى الحسين بالحسين. زين لو مو زين عمي؟ زين لو مو اعزائي؟ والله لو شوي اكو عقول عند المسلمين عندهم، ان شاء الله عندهم، يعني ليش المولى ما سماني الي؟ ليش ما رب العالمين يسمي اسم يجعل له اسما، واذا هذا المجعول له اسم من رب العالمين ترضرض اضلاعه. هنالك الكارثة هنا هي يذبح كما يذبح الكبش. على كل حال، هذا الحديث وهو ان الله يأمرك ان تسمي باسم ابن هارون، يعني التسمية من الله. سؤال نوعين، من جهتين. الجهة الاولى سند الحديث، الجهة
مطلب علمي هذا، مو قوة رهية. اولا سند الحديث شنو يعني؟ هذا الكلام اللي بينته وهو ان الله سمى الحسين صدق لو كذب؟ من يقول؟ من يقول؟ الكلام واضح اعزائي، اريد ان ابينه بيان علمي. اخواني تعرفون الان الحرب شعواء ضد اتباع اهل البيت، القنوات كلها ضدنا الان، تعرفون الحرب عقائدية، الحرب فكرية، الحرب ثقافية، وشبابنا هم على كل حال واحد يخاف ان يتأثر اذا ما عنده اصول، اذا ما عنده قاعدة. الان الموجود في القنوات الفضائية هذا انه عندما تأتي برواية لعلي قال لك ضعيفة السند وخرها. بعد عندما تأتي برواية لعلي قال لك هاي موضوعة الشيعة مخليها. بعد عندما تأتي برواية لعلي قال لك هاي من مفتريات الشيعة عوفها. والنتيجة ماكو دين، ماكو دين. والكلمة الكبيرة ذهنك يم يا حبيبي، والكلمة الكبيرة انه يقول كذب باجماع اهل العلم. خبنها خبن، كذب، هاي سامعينها ما سامعينها؟ كذب باجماع اهل العلم. والله هذه الكلمة كذب من الاول للتالي. ليش؟ ليش؟ اهل العلم، هيا علم، يعلم هذا، هاي واحدة. اثنين، اهل العلم من يا جماعة؟ عدل واعوج يا جماعة. الحنفية عندهم اعلام، الشيعة اعلام، الوهابية اعلام، المالكية اعلام، اليهود اعلام، النصارى اعلام. انت تقول اهل العلم وينهم ذول؟ وينهم؟ واسألكم بالله شو وقت العلماء اتفقوا؟ شو وقت؟ لو انا ما افتي انت تقول باجماع، انا اقول لك فد 5 نفرات متفقين، هو هذا اجماع؟ ايش قلت؟ ثم اتفقوا اهل العلم، واذا اتفقوا يابا شنو يابا؟ هلا اقول لك العالم معصوم او غير معصوم؟ جاوبوني عمي. غير معصوم. ما تخلي يجتمع مليون معصوم، مليون عالم هيك كل شيء ماكو. شنو جانب علمي ماكو شيء. غير معصوم يخطأ. اجتمعوا شنو يعني؟ ايش راح تقول لي؟ كانوا الشيعة يقولون اجماع. بلي حتى الشيعة، شنو الشيعة؟ حتى الشيعة اجماعهم عدل اذا كان واحد من المجمعين معصوم. شلون؟ مو مطلقا، اذا كان واحد من المجمعين منو؟ المعصوم يصير اجماع. يعني الفخر المن؟ للمعصوم. اما لو يصير مليار عالم بلا معصوم فلسين ما يشتريهم كلهم. ليش؟ لان يعني مو عارض الخطأ. عرفت ايش اقول يعني؟ فاذا اخواني واعزائي هاي الشغلة جديدة، انه رواية ضعيفة السند مشكلة للامور التالية. يا شباب التفتوا. اولا لاحظ يا بي، رواية ضعيفة السند يعني شنو؟ ولا الحكي مو هذا اللي يطلع بالتلفزيون ما يبين، ما يشرح، ما يفصل هالشغله. يا بي ضعيفة شنو ضعيفة السند؟ فهمني. هذا الحديث اللي قلت هذا، قال رسول الله يا حسين ان الله شق لك اسما من اسمائه فهو ذو الاحسان وانت حسين. ايش راح يقول هسه؟ ضعيف السند. يا ابا رحم الله والديك ضعيف السند. اقول انت بيا سنه، انت بيا سنه
انا سنة 1435. زين، هذا الحديث يا سنة صادر؟ يا سنة صادر 1400 سنة 10 الهجرة، مو لا؟ يعني بيننا وبين رسول الله كم سنة؟ جايب دينك انت هسه تقول لي ضعيف السند؟ بينك وبينه 1400 سنة. شنو هاي؟ مالك هاي؟ سألت روحك؟ مالك الحكي هذا؟ هنا في هالزمن سنة بينك وبين رسول الله 14 قرن، يقول لي ضعيف؟ نازل عليك وحي؟ مالك؟ هالعبارة ما نجيبها. شوفوا ضعيف السند خلص. هذا ما يفرق عند السنة والشيعة حتى عندنا. انت الان تقول لي ضعيف على اساس والرواية قبل 2000 سنة. يعني الساعة الان جدك حاكي حكاية قبل 200 سنة، تصدق؟ 200 سنة تصدق؟ من يقول؟ تمام ولا لا؟ اذا ما ظنك لو كان شنو 1400 سنة، والحروب والتزوير والتشويه والطباعة. شو الطباعة؟ مو كمبيوتر، كله شنو بالايد. نقطة فوق يصير خ، نقطة جوا يصير جيم. شو الفرق؟ تمام ولا لا؟ نقطة اذا فوق يصير خ او غ، اذا جوا يصير جيم. شو الفرق؟ وكم واحدة مثل هاي المشكلة الاولى. المشكلة الثانية يا بي ضعيفة السند. خوش تفتح صحيح البخاري، تفتح صحيح مسلم. اريد اخواني يا شباب التفتوا، هاي مش من اكبر المشاكل. هاي توجه لاتباع اهل البيت، تأملوا. يفتح البخاري، يفتح الكافي، يفتح بحار الانوار، شلقه روايتان. الاولى صحيح صلاة الصبح ركعتان، سندها ضعيف. سندها ضعيف، هذا انا مثال اجيب لك اياه. زين، رواية ثانية صلاة الصبح 3 ركع، سندها صحيح. هسه شو تصلي صلاة الصبح 3 ولا 2؟ افتونا مأجورين. يلا جاوبني انت يا ضعيف السند، يلا احكي. شوفوا رواية صحيحة السند شو تقول؟ قال الصادق صلاة الصبح 3. تجي رواية ضعيفة في البخاري او في ما يفرقها بين السنة والشيعة. انا ما قاعد اقول سنة، لا سنة وشيعة اثنيناتهم ما يفرق. رواية صحيحة السند تقول صلاة الصبح 3، رواية ضعيفة السند تقول صلاة الصبح 2. شو تصلي الساعة 3 ولا 2؟ توقف. لو انا مش تبي 3 تجي الرواية. هاي الرواية عند السيد الفلاني المرجع الفلاني ضعيفة، عند الفلاني صحيحة. شو تسوي الساعة؟ شو صارت؟ شو تسوي؟ جاوبني. عند هذا ضعيف، عند هذا صح. بل خلطك المعلومة جديدة، نفس المؤلف نفسه يعني الكتاب واحد، في الصفحة الفلانية يقول ضعيف، في نفس الكتاب في صفحة ثانية يقول ضعيف، يقول ثقة. ايش راح يصير لسه؟ ضعيف لو ثقة؟ حبيبي المطالب علمية، يحتاج بحث. انت مو تجي بالتلفزيون تصفط براس الناس الفقرة، لا مو هالشكل. الحل شنو؟ الحل هذا. يا سبحان الله، اي رواية في علي مو تمام، صدق كذب. شنو هاي؟ تفتح البخاري شطولة 9 مجلد 9 اجزاء البخاري، ابو حسين من اول للشعب روايتين، صدق كذب. روايتين 2، الاولى لا اعطينا الراية، والثانية الا ترضى انت مني بمنزلة هارون في امان الله. علي بن ابي طالب من فوق لجوا هالروايتين، صدق كذب. تعال المروان تلقاه هوسه، ابو هريرة هوسه. شنو هاي؟ انت شايف شلون؟ زين، الحل شنو؟ اريد اعطيكم هالقاعدة. هاي هالقاعدة منطقية.
علمية عقلائية لا يختلف عليها اثنان، ما بها. وهو الرواية من تجي اعرضها على هذا. شوف شلونه، عندك عقل لو ما عندك عرضها وحدة. اثنين، طبعا مو بس على العقل، تعرضها على القرائن، يعني تجمع امور، هاي الامور بمجموعها تعرف ان هذا الحديث صادر يولا. هالشيء مو واحدة. زين، اولا العقل. اثنين، رجال السند شلون، ضعفاء لو ثقات. ثلاثة، عرض على القرآن، شوف القرآن يوافق لو ما يوافق. طبعا شو يقول. ثلاثة، علماء الشيعة شو يقولون بهالرواية، علماء السنة شو يقولون بهالرواية، النصوص التاريخية شو تقول بهالرواية. لما تجتمع هالامور تعرف ان هاي الرواية صادرة. كلامي واضح؟ ها اخواني التفتوا ولا بالك يمي الساعة. نجي لحديثنا. شنو هو؟ المولى تبارك وتعالى سمى الحسين بالحسين. السادة سمعون ايش يقولون؟ سمعتوا الكذب ايش راح يصير؟ سمعتوا الخرافات؟ الحسين الله سمى الحسين، مالكم هاي؟ اعطيني مجال، تعطيني مجال واحدة واحدة. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه. خلص، عرض على القرآن. شوف القرآن شو يقول. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه. ايش راح تقول لي؟ تقول لي خو اسمه يحيى، بس من يقول الله سماه؟ خو يحيى بس من احنا وين كلامنا؟ الله ها كمل. لم يجعل له من قبل. من اللي سماه الساعة؟ من اللي سماه؟ خلاص. المولى تبارك وتعالى سمى يحيى بيحيى. وش ماله؟ قبل يحيى لم يسمى احد بهذا الاسم، بالدليل القرآن. خلاص، اذا زكريا اجا ولد وسمى يحيى والمولى سمى، خو نبينا اشرف من زكريا لو انا مشتبه. تمام. امامنا الحسين اولى من يحيى، فاذا من باب الاولوية. انت وين سؤالك؟ المولى يسمي لو ما يسمي؟ الجواب سمى. دليل يحيى. فالمولى اذا سمى يحيى خلي يسمي الحسين. لا ما يصير. ليش ما يصير؟ باوع. ليش ما يصير؟ ليش ما يصير؟ مو هذا نبي وهذا عجيب. الان اخواني تعال العقل. يعني العقل يقبل لما يقبل الله عز وجل يسمي واحد من عندنا باسم، يصير لما يصير؟ يصير لما يصير؟ عادي. واحد من عبيده، واحد من مخلوقاته يسميه باسمه، عادي ما بيصير. العقل يمنع؟ ما يمنع. فاذا اولا القرآن مثل ما بينك لما تعرضه شوف القرآن سمى. اثنين، العقل يقبل. ثلاثة، اقول اخواني من اللي يسمي الاولاد؟ ابنك من يسميه؟ الابو. عدل واعوج عمي الابو. زين، ابو الحسين منو؟ علي بن ابي طالب. جده منو؟ ثبت المطلوب. شوفوا، اذا سماه علي عن رسول الله. علمني رسول الله 1000 باب، علي مع الحق والحق معه. واذا سماه رسول الله لا ينطق عن الهوى، فالتسمية من اين؟ من رب العالمين. كل ما هنالك مر على لسان رب العالمين ومر على لسان نبيه محمد. فعلى كلا التقديرين التسمية من الله. لو انا مجتمع كيفك السادة تريدها من الله، من علي، من رسول الله، كلها وين تدور؟ اليه تبارك وتعالى. بعد
رابعا، المصادر الشيعية التي روت أن التسمية من الله. المصادر، بعض المصادر التي ذكرت ذلك: الأمالي للشيخ الصدوق صفحة 198، علل الشرائع للصدوق جزء الأول صفحة 137، عيون أخبار الرضا للصدوق جزء الأول صفحة 29، معاني الأخبار أيضا للصدوق صفحة 57، روضة الواعظين للنيسابوري فتال 154، المناقب لابن شهر آشوب المازندراني جزء الثالث صفحة 189، جامع أحاديث الشيعة آية الله العظمى سيد حسين البروجردي جزء 21 صفحة 340، دلائل الإمامة أبي جعفر الطبري صفحة 181. دول جملة من علماء الشيعة. زين، من علماء اخوان اهل السنة الذين رووا ان التسمية من الله: درر السمطين الحنفي صفحة 194، القندوزي الحنفي جزء الثالث صفحة 161، نزهة المجالس للشافعي جزء الثاني صفحة 229، أسد الغابة لابن الأثير جزء الثاني صفحة 9، تاريخ الخلفاء للسيوطي الشافعي صفحة 188، ذخائر العقبة أبي جعفر الطبري السني صفحة 120. هاي جملة من المصادر أهل السنة الذين رووا أن التسمية. خامسا، شوفوا، لا تقول لي ضعيف السند، لا، تعال منا. خامسا، الدر المنثور للسيوطي الشافعي، هذا الرجل فسر القرآن بالروايات بس، كل الروايات التي ورد عن علماء اهل السنة قبله جمعها بتاريخها، سماها الدر المنثور. شو يقول؟ يقول ابن عباس سأل رسول الله عن من؟ عن الكلمات التي سأل بها آدم عليه السلام، فتلقى آدم من ربي كلمات فتاب عليه. قال رسول الله: يا آدم قل اللهم إني أسألك بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين. نفس هالحديث نفسه عند الشيعة، رواه الشيخ الصدوق، نفسه أيضا قال اللهم إني أسألك بحق فلان وفلان وفلان. أقولا بالك يمي، المولى تبارك وتعالى ذكر الأسماء لآدم، ومن جملتهم الحسين. من سمى الحسين السام؟ من اين؟ هاي قبل ولادته ايام آدم، يقول له اللهم اني اسألك بحق فلان وفلان وفلان. اذا التسمية موجودة للحسين قبل ان يوجد. اذا من اين التسمية؟ اتوجهت شغلا؟ فاذا عندما نقول، دقق، عندما نقول ان تسمية الحسين عليه السلام من الله، نطمئن الى صدور هكذا رواية. كيف؟ من خلال هذه القرائن اللي بينت. اما اذا تريد تتعامل مع ضعيف السند وصحيح السند، لا لا لا، ترى اخواني كونوا على ثقة، بمرور الايام لا تبقى رواية في اهل البيت على الاطلاق. خل اقول لك، ترى يوم بعد يوم الروايات تقل، لو تنشلع، لو تشوه، زين، لو تسقط بهالطريقة. شنو هي؟ ضعيفة السند. والناس هم ما تدري، يا تقول لي ضعيف السند، لا عمي مو الشكل. فاذا اخواني واعزائي، الرواية التي تطرق سمعك اعرضها على القرآن. اعطيك واحدة، استخاف هاي ما توجه، خل اعطيك واحدة منهن. صار فت خلاف، مثلا الحسين ابن رسول الله يولع، مثلا الحسين ابن رسول الله يولع، هذا يقول ايه، هذا يقول لا. ليش؟ ليش؟ هذا يقول الحسين مو ابن رسول الله، وليه؟ لانه امه بت، يعني ابن بنت رسول الله، مو ابن، وابن البنت مو ابن.
مو ابن، صار نزاع. احنا شو نقول؟ نقول عرضة على القرآن، عرضة على القرآن. القرآن شو يقول؟ ومن ذريته عيسى. خلاص. ومن ذرية من؟ ومن ذرية ابراهيم عيسى. عيسى من ذرية ابراهيم من يا طريق ام له ابو؟ ها؟ طريق امه. ليش؟ ما عنده ابو؟ لا ما عنده ابو. خلاص. اذن القرآن صرح بان عيسى من ذرية ابراهيم عن طريق الام، فليكن الحسين ابن رسول الله عن طريق هذا معنى العرض على القرآن. شوفوا شلون؟ بالاضافة الى الروايات الاخرى. اذن اعزائي من خلال جمع القرائن نطمئن بصدور الحديث. الجهة الثانية، ماذا اراد، بالك يمي، ماذا اراد رسول الله من هذا الحديث؟ وحده والتكملة باكر. لهناك يمي انه الحسين يمكن ان يكون نبيا او يكون وصيا، لا ثالث. عجيب. هاي مالك يا حجاج جديدة. هاي عيدها. يمكن الحسين يمكن ان يكون نبيا ويمكن ان يكون وصيا، لا ثالثة. السادة تدرون ايش راح يسوون بالفضائيات؟ راح يقولون الشيخ الشجاع يقول الحسين نبي، والمقطع الثاني يقصوه ايه تصوروها. انا قاعد اقول يمكن ان يكون نبي ويمكن ان يكون وصي. شنو الدليل؟ هذا شيء انا اقول لك المولى تبارك وتعالى ما سمى احدا الا الانبياء والاوصياء. عدل لا؟ افتح القرآن. المولى من سمى الانبياء والاوصياء. فالحسين اذا لم يكن نبيا قطعا ليس بنبي، شو يصير؟ ثبت المطلوب. واذا ثبت انه وصي، بعد هل يصح ان نقول ان الحسين اخطأ، ان الحسين اساء؟ هل يصح ان نقول ان الوصي يبايع غيره لو الغير يبايع الوصي؟ اخواني تأملوا شوي. الله سمى، لمن سمى؟ لو نبي لو وصي. الحسين لم يكن نبيا فثبت انه وصي. كان وصي علما، وصي لمن؟ لرب العالمين. وصي رب العالمين يبايع يزيد بن معاوية؟ وصي رب العالمين يبايع فلان وفلتان؟ ثالثا وصي المذبوح يوم عاشوراء وصي رسول الله. شوفوا وين وصلنا. المذبوح يوم عاشوراء مو الحسين، كان منه وصي رسول رب العالمين. تأمل، هذا هو القتيل، هذا هو المذبوح، هذا هو المسبي صلوات الله وسلامه عليه. لاحظ. فالمولى عندما سمى الحسين حسين، فالحسين اما نبي واما وصي كما القرآن صرح بذلك. فالحسين وصي رسول الله صلى الله عليه. يا لله، ما انتظار الدمع ان لا يستهلا. اوما تنظر عاشوراء هل عاشوراء فقم جدد به مأتم الحزن ودع شربا واكلا. كيف لا تحزن في شهر به اصبحت آل رسول الله قتلا. بعد كيف لا تحزن في شهر به اصبحت فاطمة الزهراء ثكلا. الزهراء ثكلا. شو يقول ابن طاووس في اللهوف؟ يا لله، اذا كان يوم القيامة يأتي النداء فاطمة ادخل الجنة،
إلهي لا أدخل الجنة حتى أرى ولد الحسين. ولد الحسين. فاطمة انظري إلى قلب القيامة، تنظر يا الله وإذا بولدها جسد بلا رأس. هاي التعزية في يوم القيامة. يا الله الحسين. لماذا؟ لأن الشهيد يدفن بالحالة التي قتل عليها، رأسه مقطوع، خنصره مقطوع، قلبه مسموم، جسده مرضوض. شو تقول الرواية؟ تقول فتصرخ صرخة تصرخ الملائكة لصراخها. بعد والنبي صلى الله عليه وآله يقول أصرخ لصراخ ابنة فاطمة وهي تنادي وولداه وحسينا ذبحوك يا ابن المالهم دين، يا بذبحوك يا ابن يا بذبحك يا ابني المالهم دين، شيلهم عليك ديون يا حسين، يا ابني بعدها سطرة العين تدري بغضهم هذا منين، يطلبون ابوك بدر وحنين، اويلي اويلي وين اليواسين بدمعته على ابن الذي حزوا رقبته وتماد 3 ايام جلته، اويله يا ابن المعذرته. يا الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى، لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا، عجل فرج امام زماننا، شيعة علي خدمة الحسين اموات السامعين والحاضرين، الفاتحة تسبقها صلوات. يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم، يا خويا قعد اسولف لك وريح قلبك يا المظلوم، يا ريتك من بعد جاتلك اجتك بالجارة العلوم، يا مظلوم يا